13 بلف. سمبوسة ايش قد؟ 5 بلف. خلينا 5 بس، ماشي ماشي. صح. طبعا هاي سمبوسة هنا فلافل، بصره قديمه، يعني كلش حلوه. حكي. هاي سمبوسة وهاي الفلافل طيبه. اخر بصره مشهوره، مشهورة هاي الفلافل، طعمها حلو، سمبوسة طعمها حلو. هذا الزق حكي. المتابعين، لا تنسونا باللايك والاشتراك، دعم القناة، لايكاتكم واشتراكاتكم. هذا سوق البصرة كبير، بدنا نصور لكم اياه، ما عندنا مانع. اذا تبون نصور لكم اكتب like، dislike. شوفوا كل شيء موجود فيه، شو تريد هسه؟ هاي واقف بالاخير انا. يعني واحد عراقي الحجي، يعني شيء على شيء، ما عندكم شيء. اعزائي المتابعين، شوفوا سوق كبير كلش، لا تردون اصوركم اياه، شو تريد موجود فيه، كل شيء موجود فيه. اذا تردون يوم عندهم اصور لكم. ملابس، ادوات احتياطيه، كل شيء موجود، كل شيء كل شيء. هاي نهايته، نهاية السوق. هاي شو اسمها؟ ها؟ اسمها؟ ها حجية، شلونك؟ علماني. شو الاخبار؟ بس علماني. اسمها؟ هاي. هاي الكفرات. عليك العفو. هاي شحاطات. سوق كبير ما شاء الله. شوف هاي داق وين هناك. هاي حلويات. اي يعني هم يكون كيفين وانت. هاي مواد كهربائية. مواصل، هاي سوق الجمعة مواصل. حمد العلاقي افضل درجه اولى ام ال 15 ب 5000 وبشرفك. هاي شرين ساعات. ها؟ ساعات، ساعة ب 3000. انا هاي الساعة اخذتها، هاي اخذتها ب3. وهاي ساعتي انا. خيرك خيرك. انا وابني شرينا ساعات، هاي ساعتي، هاي ساعتي، وهاي ساعتهم. يلا ساعات بسيطة. يا الاحلى. هاي ب 3000. هاي شحاطات. هاي اشترينا شحاطة ب 5000. خمسة شحاطات. شابيش 10 الوحدة، راح ناخذ الوالد وحدة 62. داشة اشتريت لي هنا ب 10000، الوان حلوة. لا تردون، تعال هنا عندي قناة على اليوتيوب. وهاي اشترينا قهوة، هاي ليش قهوة؟ هاي من صاحبنا واخونا مسلم. ها مسلم، مسلم، هاي ليش قهوة؟ 2000 2000 2000 ونص. 1000 ونص. هذا حليب ليش مسلم؟ 3000. هذا كيلو مسلم؟ هذا شلوت ليش؟ نعم؟ شلوت ليش؟ هذا من هذا شلوت 1000 ونص؟ 2000. هاي شنو نحكي لو تدري؟ 2000 1000. هاي. 4. هاي. 2000 3000. هاي. 2000. 2000. 1000. 1000. 2 ونص. 2 ونص. 5. 5. 1000. 1000. 2 ونص. هذا شنو؟ هذا شنو؟ حليب مكثف. حليب. هذا شنو؟ سردين. بيش؟ 750، هذا ب 2000. هذا 2000. 1000. 1000. 2000، كله على 1000 مشكل. هذا مسلم يعني جمع ابو 50، تعالوا له كاهو قيمر. هاي عنده معلبات وعنده صاصات وشغلات. وصابون، كل شيء عندك، شاي. مشتريات كهربائيات منزلية. هسه راح ناكل هنا.